السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا صحاح ديال الوطني 2021 ديال سيونس ماس الدورة العادية ان شاء الله. دونك في ليكزارسيس الاول عطاهم واحد لا فونكسيون اف ان دو اكس كتساوي دونك هي ناقص دو اكس اكسبونونسيال اكس على واحد زائد اكسبونونسيال اكس زائد ان اكس. دونك جا السؤال الاول في البارتي واحد. السؤال رقم واحد ا calculer la limite quand x tend vers plus l'infini, la limite x tend vers plus l'infini ديال fn de x. دونك هادي راه كدلينا على واحد الحاجه اللي هي لاسامبتوط، المهم حيت حسبناها في ليميت في بلس لانفيني الا لقيناها زيرو بيان سور. نكملو. دونك اف دو اكس حيدنا من هذا ان اكس ديالها شق غيبقى ديك بلس دو اف ان دو اكس هي لا ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس بلس دو وديال لانفيني ديال اف ان دو اكس. دونك هنايا عندنا غتكون هي فاكتوريزابل بالاكسبونونسيال. دونك شنو هي لا ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال ناقص جوج الا اختزلنا بالاكسبونونسيال فوق لتحت اكسبونونسيال ناقص اكس زائد واحد زائد جوج. دونك في بلس لانفيني كيمشي ليكسبونونسيال كيمشي للزيرو، دونك هذا غادي للزيرو ناقص جوج زائد جوج هي زيرو. دونك نقدرو نقولو الا كنبغيو انتربريتيوي هنا يجينا نقولو هي ان سي ان ما هما سي ان ادمي une asymptote oblique au voisinage de plus l'infini. Donc c'est très clair. دابا لا بغينا ندوزو ليكزومبل الثاني ولا السؤال الثاني ماشي ليكزومبل الثاني. B montrer que Cn admet au moins l'infini une asymptote delta n dont on déterminera les équations cartésiennes. Donc باش نمونطخيو ان عندها asymptote غادي نديرو لي زيتاب. لا ليميت كون x tend vers moins l'infini ديال fn de x هي لا ليميت كون x tend vers moins l'infini ديال ناقص جوج اكسبونونسيال x على واحد زائد اكسبونونسيال اكس زائد جوج. دونك هادي راه كتمشي للزيرو كامله غتبقى غير جوج. لا اسمح. دونك حنا قلنا لا ليميت فوا لانفيني هنايا شنو عندنا واحد منساوش لا بلس ان اكس ماشي بلس دو مي بلس ان اكس. دونك هنا كتمشي لموا لانفيني. نعم. دونك دابا بغينا نحسبو لا ليميت كون x tend vers moins l'infini ديال fn دو x على x هي لا ليميت كون x tend vers moins l'infini. دونك fn دو x على x تولي هنايا موان دو اكسبونونسيال x على x على واحد زائد اكسبونونسيال x زائد n. دونك اختزلنا غير ب x هنا x اكسبونونسيال x على x كون كتون فيغ موا لانفيني راهي زيرو. دونك هادي عاوتاني زيرو وهنا تبقى ان. دونك هي ان. إلا درنا دابا لا ليميت كون اكس تون فيغ موا لانفيني ديال اف ان دو اكس موان ان اكس نحصلو على ديك موا اكس ان اكس تمشي موا ان اكس. واش بقى لينا غير بقالنا هي ديك لا ليميت ديال الزيرو موا لانفيني ديال موان دو اكسبونونسيال اكس على دو زائد واحد زائد اكسبونونسيال اكس ولي زيرو. تقدر تستنتج جيومتريكمون ان يعني اي جي سي ان ادمي une asymptote oblique au voisinage de moins l'infini d'équation y égale à nx delta n.
d'équation cartésienne هذه. دابا نمشي نشوفو عاوتاني اش بقى. قالك هنايا مونطري كو اف اي ديريفابل وحسب لا ليميت. دونك باش تكون اف ديريفابل في هاد لوكا ديالنا اون واحد زائد اكسبونونسيال اكس سوبيريور ستركتور موان ان كار اكسبونونسيال اكس سوبيريور ستركتور موان زيرو. دونك هادي باينه. هادشي كيعني انها الوغ واحد زائد اكسبونونسيال اكس ديفيرون دو زيرو صافي. دو اف ان اي dérivable sur R. Bien sûr, je voulais AX, on lui associe NX dérivable, je dis sur R. نزيدو واحد لاباج هنايا. نعم قلنا هنايا اف ان ديريفابل سور ار. شكون عندنا دابا نحسبو اف ان بريم. اف ان بريم دو اكس غتكون هي لا ديريفي ديال اف ان. دونك لا ديريفي ديال اف ان هي موان دو اكسبونونسيال اكس على واحد زائد اكسبونونسيال اكس زائد ان اكس بريم. بيان سور غنحسبو هادي قلنا تولي هنايا بليس اكس بلس ان زعما باش تختزل مع الديريفي. الديريفي ديال ان اكس راهي ان اللي مضروب في اكس. شنو الديريفي ديال هادي تولي ناقص جوج اكسبونونسيال اكس في واحد زائد اكسبونونسيال اكس ناقص. دونك لا ديريفي ديال واحد زائد اكسبونونسيال هي اكسبونونسيال تولي ناقص جوج زائد جوج اكسبونونسيال اكس كاري بشو كاري زعما هي 2 اكس اكسبونونسيال 2 اكس. هادشي على شحال؟ على واحد زائد اكسبونونسيال اكس دو كاري. دونك خصها سامبليفو الفوق صافي وراه باينه من تما. دونك واحد ناقص جوج غتمشي مع هادي مع المهم منضربش على هذا غتمشي هاديك مع ديك اللي كاينه فوق حداها مع هاد الجوج هادي تمشي مع هادي فاش نضربوها في الاخر غتبقى غير ناقص جوج ناقص جوج اكسبونونسيال اكس او لا استسمح هنا كاين ناقص جوج في واحد زائد هادي هي ديك هي ديك صافي. هي ديك واحد زائد اكسبونونسيال اكس لتو او كاري زائد ان اف ان بريم دو اكس. هذا حسابه صافي اصلا. دابا الا شفنا السؤال رقم بي قالك مونطري ديك لينيغاليتي. دونك حنا بلا نضيعو الوقت في لي زينيغاليتي ساهلين بزاف. قالك هادي مونطري هادي اكسبونونسيال اكس لتو او كاري انفيريور و ايكال ا. دونك حنا بلا نبقاو نديرو داكشي ديال التعطير ديال اف وداكشي ولا نديو واحد هنايا ونديو التعطير نديرو قضيه ساهله. حنا نشدو وسيخ يعني طريقه سهله نديو درجه اخرى تولي علاش نقدروا نديو حيت هو بوزيتيف وما يغيروش الترتيب سوبيريور هذا 4 اكسبونونسيال اكس. دو 4 اكسبونونسيال اكس هذا كبر من واحد زائد جوج اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال 2 اكس. هذا لديناه هذا 4 نقصناه من جوج تولي ناقص جوج هنايا ناقص جوج اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال اكس دو تو او كاري هي اكسبونونسيال 2 اكس زائد واحد ورا زيرو. دونك هادي شناهي؟ هادي راهي واحد ناقص اكسبونونسيال اكس دو تو او كاري سوبيريور زيرو وهادي توجور فغي. دونك بدا ليه من هادي وبدا غادي بحال هكذا بدا غادي بحال هكذا وغادي بحال هكذا. هادي طريقه مضمونه يعني بلا ما دير داك يعني اللي موالفين العادي ما احسن هادي باش تبقى تخرج فانيش. المهم هادي لاستيس. السؤال اللي من بعد
يمكن لكم تغيديجيو صافي. On déduire le sens de variation de fn sur r. On distinguera deux cas, donc attaque le cas de n égale à 0 le cas de n supérieur égal à 1. فاش n égale à 0 تكون عندنا f de 0 de x تكون هي moins 2 exponentielle x على 1 زائد exponentielle x. في هذا لو كا هذا غتكون عندنا fn prime دونك انا قالت لي فارياسيون لي فارياسيون دونك غنشوفو البريم ديالها بريم شحال تساوي نمشيو كاري غتكون هادي هي البريم وي. دونك حنا عارفين هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف وهادي راه نيجاتيف دونك هذا كيعطي لو سين موان هذا بليس هذا بليس دونك هادي راه انفيريور ا 0 f0 prime de x inférieur à 0 هادشي كيعني بلي f0 est décroissante ماشي كيعني بلي fn est décroissante pour ما قلتش المجال sur r pour n égale à 0 pour n égale ou le supérieur égale à 1 j'ai comme maintenant fn prime de x هي moins 2 exponentielle x moins زائد exponentielle x au carré زائد n. دونك بيان سور حنايا موطرينا التقطيع اللي قبل يعني اللي عطاونا قبل ولكن نمشيو ولا نخدمو فيه. دابا حنايا عندنا n supérieur ou égal à 1 نطلقو من هاد اللي درنا هنايا قالك 1 زائد n وناقص جوج اكسبونونسيال x على هو نيت لا نخدمو به بس يعني نفس التقطيع. دونك الى نقصنا من هنا تولي n ناقص هذا على 1 زائد اكسبونونسيال x لا تو او كاري سوبيريور ولا دونك هذا نقصو من واحد شحال دونك راهي 1 زائد اكسبونونسيال x 1 زائد اكسبونونسيال x لا تو او كاري على 1 زائد اكسبونونسيال x لا تو او كاري هنا نديرو ناقص 2 اكسبونونسيال x دونك هنايا تمشي 2 مع 2 غتولي هنايا 1 زائد اكسبونونسيال 2 x على 1 زائد اكسبونونسيال x لتو او كاري دونك هنايا n moins 2 exponentielle x على 1 زائد exponentielle x لتو او كاري. نزيدو هاد لاباج مزال المهم هنا لقينا بلي اف ان بريم سوبيريور هو واحد الحاجه بوزيتيف ياك 1 زائد اكسبونسيال 2 اكس دونك داكشي بوزيتيف. ولكن كاين واحد الطريقه اخرى باش نديرو هاد العمليه بلا هادي يعني نخدمو بهاديك ديال 4 اكسبونسيال اكس على 1 زائد اكسبونسيال اكس لتو او كاري صغر من 1 دونك حنا بغينا نخدمو بهادي خصنا نضربو خصنا بعدا نحيدو جوج تولي صغر من 1 على جوج دونك هادي نخدمو فيها من بعد علاش شي من بعد تولي 1 على جوج في بارتي 2 1 بي نخدمو ب1 على جوج دونك حتى من بعد حيتاش هنا فين بات لي اللعيبه خصكم تركزوا فيها بحال هادي راه دابا راه ساهله دابا لي مثلا معرفتش هادي نقصنيش السؤال هذا جاوب عليه. دونك حنا لقينا هادشي بوزيتيف دونك اف ان بريم سوبيريور 0 هادشي كيعني دو اكس هادشي كيعني بلي اف ان اي ستريكتومون ما قلتش ستريكتومون قبيله في ديك ديكرواسون نزيدوها اي ستري ونديرو ستري décroissante croissante sur R pour n supérieur égal à 1. Oui, on zéro. Alors, donc donne les variations ديالو مرة décroissante مرة croissante صافي. دوزو دابا الآخر
قالك هنايا déterminer l'équation ديال لا كورب l'équation de la tangente à la courbe point d'abscisse 0. Donc l'équation de la courbe point d'abscisse 0 حنا كنعرفو كاملين كنحسبو هاي l'équation y égale à f prime de 0 x moins 0 plus f de 0 donc on est fn prime. Après let's go ليش عندنا دابا عندنا نعوض 0 بلاس x غتولي موان 2 اكسبونونسيال 0 هي موان 2 على 1 زائد 1 على 2 هي ناقص 1 ناقص 1 في n. دونك هذه هي لا ديريفي ديال ناقص 1 زائد n. ويمشينا دابا هذه في x زائد هنايا زائد اف ان دو زيرو. شحال اف ان دو زيرو؟ دونك الى عوضنا زيرو في اف ان نلقاو ناقص 1 نعم ناقص 1. دونك كنظن هادي l'équation de la tangente تيش اف ان بريم دو زيرو اللي عوضنا في زيرو غنلقاو هي ناقص 2 على 2 زائد ان هي ناقص 1 زائد ان. دونك هي هادي لا هنا في كاين غلط. دونك اف ان بريم ماشي هادي. دونك هنايا عندنا هنايا ناقص على او كاري تحت او كاري على 4 2 على 4 ناقص 2 على 4 هي ناقص 1 على 2 ناقص 1 على 2. دونك نحيدو هادشي هذا نديرو هنا ناقص 1 على 2 ناقص 1 على 2. نمشيو دابا نكملو. B montrer que le point I est le seul point d'inflexion de la courbe CN. Donc montrer que c'est le point I هذا. Le point I هو le point de coordonnées 0 f de 0 f de 0 شحال f n de 0 شحال. دونك إلا رجعنا للشي اللي حسبناه لقيناها هي ناقص 1 صح. هي ناقص 1 هذا هو لو بوين اي. قالك هنايا مونطري بلي هو لو سول بوين دانفليكسيون. دونك هنايا غنديرو لا دوزيام ديريفي باش نلقاو لا دوزيام بوين دانفليكسيون زعما البوين دانفليكسيون اف ان سكوند اكس شحال كيساوي ولا ديريفي ديال بريم هي ناقص 2 اكسبونونسيال اكس في 1 زائد اكسبونونسيال اكس نسوي كاري ناقص ولا زائد 2 اكسبونونسيال اكس في 2 يعني في 4 في 1 زائد اكسبونونسيال اكس على 2 اكس. دونك هنايا تولي عندنا على شحال على 1 زائد اكسبونونسيال اكس ل 2 او كاري او لا اس 4. دونك هنايا نختزلو بواحد الاكسبونونسيال ولا قبل ما نختزلو به نخليوه هنايا حيت اصلا يتختزل. يلا نحيدوه هنا انايا تولي ناقص 2 اكسبونونسيال اكس زائد حيدنا واحده من الاكسبونونسيال دونك يبقى لنا 1 زائد اكسبونونسيال اكس دونك تولي زائد 4 اكسبونونسيال 2 اكس هكذا. دونك 4 زائد اكسبونونسيال 2 اكس ناقص 2 هاي واحد 2 هنايا تولي ناقص 2 اكسبونونسيال اكس زائد 2 اكسبونونسيال 2 اكس على 1 زائد اكسبونونسيال اكس 2 اس 3. دونك هذه اللي كانت كتساوي 0 باش نلقاو البوين دانفليكسيون نقولو اف ان سكوند اكس كتساوي 0 ايكيفالون هذه كتساوي 0 مكانش كتساوي 0 دونك الفوق كيساوي 0 زائد 2 اكسبونونسيال 2 اكس
إيكال زيرو. دونك رانا فاكتوريزينا اكسبونونسيال إكس فاكتور دو موان دو ولا واحد دو بعدا خصو يمشي. دونك اكسبونونسيال إكس فاكتور دو ناقص واحد زائد اكسبونونسيال إكس كتساوي زيرو. هادشي اللي كيعني بلي يا اما اكسبونونسيال إكس يساوي زيرو هادي مكيناش، و اكسبونونسيال إكس كيساوي ناقص واحد كيساوي واحد. وهذا ايكيفالون ان بوغ هنايا حيتاش إكس تيكون هو موان لانفيني. اللي عندنا هنا اكسبونونسيال ندخلو ان إكس هو زيرو، ولا شفنا البوان اللي كي كوريسبوندي إكس زيرو لقاه هو سميتو الاف ديالو زعما الاف ان دو إكس نسميو إكس زيرو غيكون هو إيكغيك زيرو اللي هو الأغضوني، واللي هو لعوضنا لقاو ناقص واحد اللي هو لو بوان إي زيرو ناقص واحد بوان دانفليكسيون دو سي ان. نزيدو واحد لاباج عاوتاني. دونك حنا نديرو دابا لابارتي واحد. قالك représenter graphiquement dans le même repère les deux C0 و C2. دونك حنا نشوفو لي كاركتيرستيك ديال كل واحد فيهم. نرسمو بعدا لو روبير ديالنا هنايا، هاو لو روبير. نمشيو نشوفو لي كاركتيرستيك ديالنا. دونك عندنا كاين سي ان سمح، كاين سي زيرو و سي ان ولا سي دو. بالنسبة لسي زيرو فين سي زيرو هاي سي زيرو لقينا ديكرواسونس. دونك انا ندير لها ضربو زيدو ديكرواسونس هي فونكسيون ديكرواسونس الحرام تلعب لينا ستريكتومون. وهي عاوتاني لقيناها ديكرواسونس، ولقينا عندهم كلهم بوان دانفليكسيون اي اللي هو عنده زيرو موان زان. ولقينا عاوتاني صافي لقينا بوان دانفليكسيون، لقينا واحد لا طونجونت. دونك إلا عوضنا زيرو بلاص ان في هاد البلاصة هادي لقينا هادي ليكواسيون ديال لا طونجونت العامة ديال كاع لي ان. دونك خاصنا نعوضوها بزيرو، نخدمو ب اف ان دو زيرو. دونك نعاودو نشوفوها هاي. دونك نعاودو بزيرو تخرج ناقص واحد على جوج إكس زيرو ناقص واحد على جوج إكس ناقص واحد. هاي إيكغيك نسميو إيكغيك زيرو هو ناقص واحد على جوج إكس ناقص واحد. هذا يكون عنده إلا عوضنا بجوج ان دونك كتولي إيكغيك دو هي ناقص واحد على جوج زائد جوج. ناقص واحد على جوج زائد جوج هي ناقص ثلاثة على جوج إكس ناقص واحد. دونك هادي هي لا دوزيام هادي، وهادي كرواسونس بيان سور. كنظن هادشي كافي. دونك هادو لي طونجونت في هاد لو بوان هذا Y إكس أو. دونك هنا إي فيها واحد سنتيم لا نورم ديالها جي. دونك هنايا غنشوفو قالك لي زاسامبتوط بعدا. لاسامبتوط عندنا ان اكس بلس دو ان اكس موان دو. دونك ان اكس موان دو إلا خدينا ان هو زيرو في هادي، إلا خدينا ان هو زيرو غنحصلو على شنو لي زاسامبتوط نديرو هنايا اسامبتوط تا هما ديال الاول والثاني. دونك حنا نفرقوهم لي زاسامبتوط كاين هذا وهذا. قلنا هذا غتولي ناقص جوج. دونك هنا إيكغيك إيكال موان دو
هذه في مول انفيني في بلس لانفيني هذه، وديال مول انفيني غتكون هي إيكغيك إيكال، حيت حنا عارفين شحال جبدنا ليكواسيون ديالها بقيت عاقل هنا. دونك شوفوا ليكواسيون اللي خرجنا فيها. هنا هي ليكواسيون ديال لاسامبتوت فاش حسبنا مول انفيني. هاي ان اكس دونك غتولي زيرو، إيكغيك إيكال زيرو ديال مول انفيني، هادي ديال بلس لانفيني. دابا لا شفنا دابا الفونكسيون الاخرى كاين إيكغيك و إيكغيك. هنا تولي إلا عوضنا بجوج غتولي جوج إكس ناقص جوج، دوز إكس موان دو، و غتولي هادي في بلس لانفيني موان لانفيني غتولي دوز إكس. دابا مزيان. بالنسبة لدوز إكس يعني كنحطو إكس واحد كنحطو على دوز إكس، دونك تكون هكذا. دونك نرسموه بمسطرة هاد السامبلوت. بيان سور سي اون فونكسيون لينيير كدوز من اصل الريبير وديال الجوج، يعني حتى هو كدوز من ديال الجوج. دونك هنا غنشوف كاين 2 اكس وكاين 2 اكس موان 2 2 اكس موان 2. دونك هاد موان 2 كتنقص لتحت دوز لتحت. هذا ديال الاول كيما قلنا، هذا في بلس لانفيني، لا هذا في موان لانفيني، دونك تكون هابطة لتحت. في بلس لانفيني هدا شنو؟ هذا 2 اكس موان 2، دونك خاصنا نهبطو بواحد. ها هي ها جوج هنايا. حنا نديرو لي ترانسلاسيون شي حاجه باراليل ديالو كي باس بار دوك لو بوين هكذا. هنايا باقيين هنا. المهم الكمالة ديالو صافي فوناجمون ديالو. دونك هادو ديال سي دو. دابا نشوفو ديال سي زيرو لي زاسامبتوت. دونك كاين ناقص جوج و زيرو، إيكغيك إيكال زيرو ولا بسيس ناقص جوج. ها هو ناقص جوج. دونك دابا نرسمو لي كور. دونك حنا عارفين بلي سي زيرو كتهبط، نرسموها بالليموني. سي زيرو ديكروسونت وكلهم كيدوزو من البوين دانفليكسيون اي. بيان سور عندهم لو بوين دانفليكسيون اي. وحنايا باش نعرفو البوين دانفليكسيون ديالنا ها هو راه اي. اسميه ماشي ندور عليه، ها هو اسميه ها هو بوين اي. دونك هنايا غادي نرسمو اي ديالنا هنايا. اي هو زيرو موان زيرو. دونك هنايا هذا هو البوين اي، هذا هو البوين دانفليكسيون. دونك حنايا غادي قلنا هابطة دونك بحال هكدا اسامبتوت، وفي مول انفيني كدوز من الزيرو كتعني اسامبتوت في بليس لانفيني. مرسمتش مزيان ليا صافي. المهم سي زيرو هاهي، وفي الاخر الفونكسيون الاخرى نرسموها بالغوز. قلنا حتى هي كدوز من اي. بوين دانفليكسيون هي ديالها فين؟ قلنا هي سي فونكسيون كرواسونت فين هي لاسامبتوش في لانفيني. دونك قلنا إيكغيك إيكال 2 إكس موان 2 راهي بليس لانفيني. دونك هاهي تبدا بحال هكدا بحال هكدا، تاهي دايزة من إي. هادي خصها تكون دايزة من إي بحال هكدا. هذا راه هو سي دو. دونك انا رسمت مزيان هنايا، ما خصوش تشد هاد الوقت كامل. هادو هما لي كورب اللي كاينين هنايا. دابا نشوفو الكمال، يعني مبغيناش نتعطلو في هاد لابارتي الاولى ديال التصحيح. دونك باقي لينا غير حساب المساحه صافي.
دونك المساحة تري فاسيل. انا نقولك ملي كنشدو المساحة كنعرفو كاملين انها باغ ديفينيسيون بلاتي قالك ليا بريزونتي دو كور صافي. دوز السؤال من بعد قالك pour toute réelle de le réel est supérieur à 0, donc on pose A de l'air limité par la courbe les 3 y égale à nxa. Ok, y égale à nx moins 2 ou fn ما بين x égale à 0 x égale à t. donc هنا عشان نديرو نديفينيو هاد a de t هو l'intégrale من 0 t قالوا لنا من x égale à 0 t و t supérieur à 0. دوك نديرو الترتيب باش نحصلو على شي حاجه اللي هي بوزيتيف، ماشي بالضروره بوزيتيف ولكن لي بورن على الاقل ما يخرجوش المهم. ديال لا فالور ابسولي باش ندخلو زعما لا فالور ابسولي عاوتاني انا نديرو دي اكس في l'unité ولا في اي جي l'unité دو لير اي جي هنايا اف ان دو اكس موان nx plus 2. دونك هاد nx هادي غتحيد الاخرى اللي عندنا هي من 0 ل t. دونك هنايا نحسبوها غير باش نشوفو لو سين ماشي على قبل شي حاجه اخرى. هنا نشوفو لو سين ديالها. هنا تولي عندنا واحد زائد اكسبونونسيال x. هنا عندنا دوز ناقص 2 اكسبونونسيال x و إلا زدنا عليها جوج تولي زائد جوج زائد 2 اكسبونونسيال x. هنا دا x بيان سور هنا سنتيمتر كاري غتولي هنايا هي من 0 ل t ديال لا فالور ابسولي. هنا دا x هنا سنتيمتر كاري. هادي إلا بغينا نشوفو لو سين ديالها بيان سور هادا طرف هذا يولي هنا جوج على داكشي. دونك هادي بوزيتيف جوج على واحد زائد عليه هذا بوزيتيف. دونك غادي نقولو بلي بوزيتيف. دونك هاد الانتيغرال راه هو هذا جوج على واحد زائد اكسبونونسيال اكس دي اكس سنتيمتر كاري. دونك حنايا غادي نديرو دابا واحد الطريقه ساهله ولا نقيسو نتوشيوش في هادي يعني نعاودو نرجعو على داك اللي قبل باش يكون سهل. واش هذا يمكن نحسبو يعني ولكن لا. دوك نرجعو دابا ل دو تي. دو تي شنو هو من 0 ل تي ديال اف ان دو اكس موان ان اكس زائد جوج دي اكس هو الانتيغرال من 0 ل تي. دونك حنايا نعوضو داكشي ساهل. موان 2 اكسبونونسيال اكس على 1 بلس اكسبونونسيال اكس. هنايا كاين الاكسبونونسيال لا ديريفي ديال الفوق. دونك نفكرو في ال ان هادي ساهله. دونك هنا هادشي ان اكس مع ان اكس تبقى بلس 2 هادشي كامل في دي اكس. دونك كل حاجه نانتيغريوها بكل سهوله. نزيدو هاد لاباج. دونك نكملو. دونك نانتيغريو غتولي هي هاديك موان 2 تبقى مفيهاش شي مشكل. ال ان غنوصلو لواحد زائد اكسبونونسيال اكس زائد 2 تولي 2 اكس ما بين 0 و تي. دونك هنا يولي عندنا هي منساوش سنتيمتر كاري ديما سنتيمتر كاري سنتيمتر كاري سنتيمتر كاري. نكمل. هنايا تولي عندنا شنو. دونك الا عوضنا ال ان ناقص جوج ال ان فالور وصولي دو واحد زائد اكسبونونسيال تي زائد 2 تي ناقص ولا زائد 2 ال ان. دونك تما تولي ال ان 2 ناقص حتى حاجه صافي. هذه هي ا ديالنا. بيان سور هذا بوزيتيف نقدرو نحيدو هاد الفالور والصوره ماشي الاكسبونونسيال ولا داكشي. هادي ا دو تي. قال كالكولي ا دو تي كالكوليناه. دابا يقولك لا ليميت ديال فاش تي كتمشي نسينا هنا السنتيمتر سنتيمتر كاري. دونك لا ليميت كون اكس تنفير بلس اولا تي تنفير بلس لانفيني ديال ا دو تي راه هي لا ليميت كون تي تنفير بلس لانفيني
ديال موان دو ln واحد زائد اكسبونونسيال تي زائد دو تي زائد دو ln دو دو. دونك بغينا نشوفو هادشي دغيا. هنا شكون بليس لانفيني موان لانفيني. دونك خصنا نفاكتوريزيو لا بدا هنايا. دونك فاكتوريزيو نخرجو اكسبونونسيال بيان سور. دونك تولي موان دو نخرجو اكسبونونسيال تولي تي غتولي هنايا ln ديال اكسبونونسيال موان تي زائد واحد. هنا زائد دو تي زائد دو ln دو دو. دونك هنايا فاكتوريزو دو تي اللي كيبان لينا هنايا مشتركة. دونك دو تي فاكتور ديال واحد ناقص ln اكسبونونسيال ناقص تي ناقص تي زائد واحد. دونك هنايا كاينه زيرو. هنا كاين واحد الخطأ اسمح. فاش فاكتوريزينا في الاكسبونونسيال غتولي بليس. بليس تولي هنايا واحد ناقص جوج غطير مع هادي منشاش. حيتاش انا ندير واحد الخطوات مبسطه. دونك درنا ln واحد زائد اكسبونونسيال تي مضروبه في دو تي مثلا هكا ولا موان دو تي نديرو ديال بصح. دونك هنايا الفاكتوريزينا باكسبونونسيال تي لداخل تولي هذا ln اكسبونونسيال تي فاكتور ديال اكسبونونسيال موان تي بليس ان. دونك بحال ما درنا والو نشرنا نرجعو نفس الحاجه. دونك راه هي موان دو تي فاكتور ln او هي تي ln اكسبونونسيال تي هي تي زائد ln ديال الاخرى. دونك قاعده ديال ln زائد واحد هنا فين درت الغلط. دونك هنايا عندنا شنو قلنا هنايا لا ليميت كون تي طون لا ليميت كون تي طون فيغ بليس لانفيني. دونك هنايا واحد زائد تي فاكتوريزينا بلين تي تولي تي بليس ولا ln اكسبونسيال تي بليس هذا واش بقى فاكتور هي ديك صافي ديال موان دو هذا. دونك هي موان دو تي كاري موان دو تي ln اكسبونسيال موان تي بليس ان. هنا كاينه بليس دو تي عاد باش بليس دو ln دو دو. كملوا. هنا غالبا كاين شي خطأ معرفتش. ما كايناش تي ما كايناش تي ما كايناش تي هادي حتى من بعد باش كانت ما كايناش تي هكذا. دونك غادي تخصص المعنى كيما قلنا. ها دونك هنا بقات عندنا هادي. دونك نشوفو هادي شناهي. هادي لا ليميت كونت طون فيغ بليس لانفيني. دونك هنا عندنا لوكا ديال زيرو في لانفيني. دونك سي تري فاسيل. هنايا الا كان داخل لان كيمشي للزيرو شكون نديرو في لانفيني ماشي بالضروره في لانفيني. الا كان داخل لان كيمشي لواحد دونك كنديرو ديك القاعده ديال هو قل من واحد. المهم ندير هنايا. دونك تولي قلنا حنا لا ليميت كون تي طون فيغ بليس لانفيني ديال ناقص جوج تي ln اكسبونسيال موان تي زائد واحد. دونك هذا اللي داخل ناقص واحد خصو يطون فيغ زيرو اللي تحت منه هو اكسبونسيال موان تي واللي ضربنا تحت في اكسبونسيال موان تي نضربو الفوق في اكسبونسيال موان تي. دونك قاعده هنا عندنا هاد المو ناخدو هاد المو هذا مع تي اكسبونسيال موان تي. هادي فاش تي كيطون فيغ زيرو فاش تي كيطون فيغ بليس لانفيني كتساوي زيرو هادي. دونك هادي زيرو. هادي راه هي واحد كما قلنا في القاعده. هادي عندنا في القاعده هي واحد لان. دونك واحد في زيرو في جوج هي زيرو. دونك شنو بقى عندنا ديك دو ln دو دو. هنا بليس دو ln دو دو. دونك هاد الليميت راه هي دو ln دو دو. هادي هي لا ليميت. اسمح لي هادي هي لا ليميت.
بعد ان شاء الله نكملوا لي بارتي 2 داكشي اللي بقى. شكرا للمتابعه. بزاف اقول لهم والى اللقاء.